السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم جاني خطار على الغداء. اليوم راح اسوي دجاج والتمن. راح نخلي شوية رشه بصل. طبعا اول مرة سلخت الدجاج، سلخته ونظفته. انا الجلد طبعا اشيله. هسه بدنا نخلي شوية بصل، نخلي القطع مال الدجاج. راح نضيف البصل ونبصره. نضيف نص معلقة كاري. هسه راح اخلي الكركم، شوية كاري يسوي نكهة بالدجاج، وارجع. هسه هنا راح اضيف معلقة ملح. راح اضيف المي حبايب قلبي وارجع لكم. هسه حبايب قلبي عندنا الدجاج صار، وعندي هنا التمن هم استوى، هم استوى. ومع السلامة. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس.